العامة ان شاء الله انا ربحها خالي ان شاء الله. انا انا وتاكل كاع ان شاء الله انا ربحها. انا غادي التفاح، ها هي التفاح. هذا محل فرش. حنا من الهل ما يبغاش كسوة ربي فيه تكسر ما يبغى يعاود ان شاء الله.